وجيت لهنايا ندوزن الشوربة. الاكثرية دائما عندنا الشوربة وحريره يعني في الغرب. درت لهم شوربة عاصميه بيضاء تهبل بنينه عسل وعجبتهم كامل. يعني هكذا الواحد يبدل يعني ماشي دائما نفس الاطباق ونفس يعني les soupes، بدلوا لهم شوية، كل وحده وتعرف العائلة تاعها. حطيت صدر تاع الدجاج، لازم الصدر تاع الدجاج، تحب الصدر تاع الدجاج يتقلى مع مغرفه سمن ومغرفه زبدة. خليتهم يتقلاو مليح حتى يتقلاو باش يعطونا بنه شابه، والشوربه ما تجيش بيضاء transparent. الدجاج كي يتقلى هذيك الزيت تتقلى فيه ونزيدو ومن بعد نقلو فيها البصله مليح، راح تعطينا la couleur شابه. المهم بالنسبة للدجاج كي شفتو تقلى، قليت ثانيك les boulettes تاع اللحم مرحي. Les boulettes انا موالفه نقيسهم في نص طياب، لكن لهنايا قليتهم ونحيتهم في جهة باش يعطونا البنه ويجو هما تاني كبنان، ما تقلوهمش حتى يبسوا غير شوية. وكي تنحوهم تكونوا مرابيين حبه بصله كبيرة مرابيه في الرقيق، حطوها تتقلى مع هذاك الدجاج، خلوها تتقلى مليح حتى تدبال و la couleur هذيك تتبدل. هنايا قلت لكم سر البنه تاع الشوربة تاعكم، تجيكم بنينه وثاني la couleur تاعها تجي شابه من هذيك التقليه اللي قليناها. ضفت المعدنوس وحبه بطاطا باش تعقد لي الشوربة، وشوية ملح، توابل خاصة بمرقه بيضاء ولا بشوربه بيضاء، شوية فلفل كحل وقرفه. هذه الشوربة ما يديروش فيها توابل بزاف، ديروا مثلا زنجبيل، ديروا الفلفل الكحل، تقدروا تستعملوا توابل خاصة بمرقه بيضاء ولا بشوربه بيضاء احسن، تعطيكم بنه شابه وما تكسروش راسكم هكذايا. ومرقت لازم الماء يكون سخون دائما كي تقلوا، ما تخسروش تقليه تاعكم بماء بارد. رجعوا هذوك الكريات تاع اللحم في هذه المرحلة ولا حتى من بعد رجعوهم وخلوها طيب بجهة. المهم هنايا كي يكون قريب الوقت باش نرمي الشوربة vermicelle، شوفوا واش درت. نحيت هذيك الحبة تاع البطاطا، رحيتها مع شوية مرقه، والشوربه صفيتها باش ما تجيش فيها هذيك البصله كامل، وتحبوا تخلوها خلوها. الدجاج فتتو وعاودت رجعتو، رجعت هذوك les boulettes والدجاج، يعني الشوربة راهي صافية فيها غير les boulettes والدجاج. وراح نرمي ال vermicelle. بالنسبة لل vermicelle اختاروا نوعية مليحة اللي ما تعجنش، وثاني كي ترموها ما تخلوهاش تغلي بزاف، دقيقة برك وطفوا عليها. هكذا رميت الكمية اللي نحتاجها وحركت كل شيء مع بعض، ورحت نوجد راح لي اسمها نسيت كيفاش يقولوا لها سبحان الله. المهم سموها لي نتوما، تحكموا صفار بيضاء، صفار فقط، معدنوس، تعصروا له نص حبه تاع قارص، وتزيدوا له شوية مرقه تكونوا نحيتوها من قبل وبارده هذيك المرقه. خلطوا كل شيء مع بعض وضفتها بعد ما غلت الشوربة غير دقيقة، ضفتها العقدة يسموها العقدة normalement. نحرك غير شوية، حركوا مليح وطفوا عليها. دائما الشوربة ديروا حسابكم قبل ما تقدموها على الاقل تكون ريحه ربع ساعة. شوفوا هذيك هي الكمية تاع الشوربة جات مضبوطة، الشوربة بزاف بنينه، غير تجربوها هايلة، خاصة اللي مش موالفين يديروها، جات تحفة وعجبتهم كامل.